بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا شباب؟ النهارده ان شاء الله هنكمل الجزء الثاني في محاضرة الانترودكشن في مادة التقييم. كنا اخدنا طبعا الجزء الاول اتكلمنا فيه عن الانيشيال اسسمنت اللي هو التقييم المبدئي، ماشي. النهارده بقى هنتكلم على الفوكسد اسسمنت، يعني التقييم المركز والتقييم الشامل. فيلا كده مع بعض نشوف. طيب يا شباب، يعني لو فاكرين من الفيديو اللي فات واحنا بنعمل الانيشيال اسسمنت اللي هو التقييم المبدئي، العيان كان بيجي للمستشفى، فاحنا كده بنبص عليه بنظرة عامة وبناخد منه هيستوري، بنسأله بقى على الشكوى اللي هو بيشتكي منها ونحلل الشكوى دي ونعرف بقى وضعه الاجتماعي والباست هيستوري والفاميلي هيستوري والكلام ده كنا بنعمله فين؟ في الانيشال اسسمنت، تمام. طيب وليكن المريض قال لي والله يا دكتور انا عندي الم في صدري او عندي الم في المعده مثلا. احنا المره اللي فاتت في الانيشال اسسمنت كنا بنعمل ايه؟ كنا بنمسك شكوى الالم دي ونحللها، يعني نشوف الالم يجي امتى، ايه اللي بيزود الالم، ايه اللي بيخففه، ايه اللي بيجي مع الالم، مدى شده الالم. الحاجات دي كنا بنحللها في الانيشال اسسمنت. طيب تحليلي للشكوى والحاجات اللي انا عملتها في الانيشال اسسمنت، هل ده كافي اني اوصل لدايجنوزس لتشخيص المرض؟ اكيد لا، عشان كده بكمل. طيب هو قال لي يا دكتور انا عندي الم في المعده، مفروض بعد كده انا حللت الالم وعرفت الالم ده بيجي امتى وايه اللي بيزوده واللي بيخففه وبيجي معقول، الكلام ده كله الكلام اللي احنا شرحناه. مفروض بعد كده اعمل ايه؟ مفروض تبدا المرحله الثانيه وهي الفوكسد اسسمنت. الفوكسد، كلمه فوكسد معناه مركز. يعني ايه مركز؟ يعني انت هنا بقى هتركز على الجهاز اللي هو السيستم اللي فيه الالم. يعني مثلا هو بيقول لي انا عندي الم في المعده، يبقى بروح مركز على الجهاز الهضمي، بفحص الجهاز الهضمي كله بالكامل، ماشي. قال لي انا عندي الم في الصدر، يبقى بروح على الجهاز التنفسي واساله مثلا طيب انت عندك الم في الصدر، ماشي، طب هل حسيت بضربات قلبك قبل كده؟ هل جالك كرشة نفس؟ بتبدأ تسأله على أعراض تانية عشان تحاول تربط الدنيا ببعضها. ما هو على فكرة المرض ده، يعني مثلا لو هو عنده مرض في صدره، ما هو المرض ده ما بيكونش ليه عرض واحد، ما بيكونش مثلا في ألم، لا، المرض بيكون ليه أكتر من سيمتوم، ليه أعراض كتيرة. فأنا بروح أسأله بقى على أعراض تانية عشان أحاول أربط الدنيا ببعضها وأحاول أوصل لتشخيص المرض، تمام. يبقى أنا كده فهمت. يعني مثلا هو قال لي انا عندي الم في الصدر، فانا في الانيشال اسسمنت حللت شكوى الالم دي زي ما عرفنا بنعملها ازاي الفيديو اللي فات. المفروض بعد كده ايه؟ المفروض بعد كده اني اركز على الجهاز اللي فيه الشكوى، اللي هو مثلا الجهاز التنفسي. عنده الم في الصدر، ببدا اساله طيب جالك كرشه نفس؟ حسيت بضربات قلبك قبل كده؟ بسأله على أعراض تانية خاصة بالجهاز التنفسي. بس على فكرة قبل ما أبدأ أركز على الجهاز، يعني مثلا أنا قبل ما أبدأ أركز على الجهاز التنفسي أو الجهاز الهضمي، أنا بروح عامل له عملية فحص سريعة كده من راسه لرجله. ليه؟ لأن المرض ده ممكن يعمل لك مشاكل مش في الجهاز التنفسي بس، يعمل لك مشاكل في أكتر من مكان. فأنا لما ألاحظ مثلا حاجة في عينيه، الاحظ حاجه في بقه، حاجه في الجلد بتاعه، في شعره، الاحظ مثلا رجليه ورمه، يعني فيها ميه على في رجليه اديمه. يعني مثلا لو واحد مريض قلب، ما هو مريض القلب ده بيكون عنده ورم في رجليه، ميه في رجليه. برضه مريض الليفر، الكبد، برضه بيكون عنده ميه في رجليه. عشان كده انا بفحصه بشكل كامل من راسه لعند رجله. يعني مثلا كمان مريض الكبد لو جاله مشكله في الكبد بيحصل له جوندس، صفرة، فبلاحظ ان عينيه فيها اصفرار وبرضه الجلد بتاعه اصفر. لو مريض الجهاز التنفسي، لو طبعا حصل فيه نقص في الاكسجين، بيكون في سيانوزس، يعني جلد الانسان، جلد الجسم يعني بيكون ازرق. عشان كده انا ببص على جسمه بالكامل وافحص جسمه بالكامل من ايه؟ من راسه لعند رجله. ده الاول بعد ما انا حللت الشكوى. يبقى انا اول حاجه حللت الشكوى في مرحله الانيشال اسسمنت، يعني عرفت المكان اللي بيشتكي منه العيان ايه. بعد كده هروح ماسك جسمه، راسه، من عند راسه لعند رجله، ابص وافحص كل حاجه في جسمه زي ما هنشوف كمان شويه. بعد ما فحصت كل حاجه في جسمه اروح مركز على الجهاز اللي فيه المشكله، الجهاز الاساسي اللي بيشتكي منه المريض. انا بشتكي من الم في الصدر، فبعمل بقى تركيزي على ايه؟ على الجهاز التنفسي كله. ببدا بقى اعمل فحص كامل للصدر وابدا اسمع بالسماعه على الصدر والحاجات دي كلها، وهنشوف كمان شويه ده بيحصل ازاي. يبقى بس اللي عاوزكم تعرفوه دلوقتي يا شباب ان في مرحله الانيشال اسسمنت احنا كنا بنقيم
تقييم مبدئي، يعني بس كل اللي عرفناه شويه هيستوري، وعرفنا الحاله الاجتماعيه والكلام ده كله، وعرفنا بيشتكي من ايه، الشكوى الرئيسيه بتاعته، وحللنا الشكوى دي بس. هل الشكوى اللي انا خدتها دي كافيه ان اوصل لتشخيص؟ اكيد لا. عشان كده بكمل المرحله اللي بعدها اللي هي الفوكسد اسسمنت، ان انا بقيم بقى تقييم شامل. بروح ماسكه في الاول كده من عند راسه لعند رجله، ابص عينيه فيها حاجه، الجلد بتاعه، بقه، شعره، بعد كده اشوف رجليه كده، كل حاجه بفحصها. بفحص كل العقد الليمفاويه، مع العقد الليمفاويه دي بتكبر اوقات، هي الليمف نود بتكبر اوقات الانفكشن العدوى، عشان كده بفحص جسمه بالكامل. وبعد كده بروح مركز على ايه؟ على الجهاز الاساسي اللي فيه الشكوى. بيشتكي من صدره، فبركز على الجهاز التنفسي، ابدا بقى اساله على اعراض تانية خاصه بالجهاز التنفسي وافحصه زي ما هنشوف كمان شويه باربع خطوات: انسبكشن، بالبيشن، بركشن، اوسكالتيشن. هنشوف كمان شويه. انسبكشن يعني ببص بعيني، بالبيشن بحس بايدي، بركشن بخبط تخبيط، وهنشوف كمان شويه بيحصل ازاي، واوسكالتيشن يعني بسمع بالسماعه. يبقى انا بركز على الجهاز اللي بيشتكي منه العيان في مرحله الفوكسد اسسمنت، وببدا اعمل له عمليه فحص بتكون في خلال 4 خطوات: انسبكشن، بالبيشن، بركشن، اوسكالتيشن. المقدمه دي يا شباب كان لابد منها عشان افهمك يعني ايه فوكسد اسسمنت. ماشي، يلا كده هنشوف الكلام مع بعض. يبقى اول حاجه يا شباب زي ما اتفقنا هي الفوكسد اسسمنت، اللي هو عباره عن الفيزيكال اكزامينيشن، يعني الفحص الجسدي للمريض. زي ما انا قلت لكم بيحصل ايه؟ بيكون في كومبرهنسيف هيد تو توي اسسمنت، يعني بعمل عمليه تقييم شامله من عند الهيد اللي هو راسه لعند التوي صوابع رجله. زي ما انا قلت لكم بقيمه من راسه لعند رجله الاول، وبعد كده ببدا اركز على الجهاز السيستم اللي فيه مشكله. طيب طبعا ده بيحصل امتى؟ بيرفورمد برضه نفس الكلام اون ادميشن، يعني عند دخول المريض المستشفى، وكمان في الستارت اوف اتش شيفت. يعني ايه؟ يعني كل شيفت، احنا طبعا في المستشفى بيكون شيفتات، في واحد بياخد شيفت 12 ساعه، بعد كده بيسلم الشيفت بتاعه لواحد تاني، الواحد التاني اللي هيبدا ده برضه بيعمل عمليه التقييم دي. يبقى الفوكسد اسسمنت بيحصل امتى؟ في حالتين: عند الادميشن يعني عند دخول المريض المستشفى، ورقم 2 في الستارت اوف اتش شيفت يعني في بدايه كل شيفت. طبعا عمليه التقييم دي هتعمل ايه؟ evaluate يعني هتقيم الاوفر اول هيلث، يعني الصحه العامه الخاصه بالمريض، وديتكتس الفيزيكال ابنورماليتيز، وهتعرف لك اي abnormality يعني حاجه غير طبيعيه، هتعرف لك اي حاجه غير طبيعيه في جسم الانسان. برضه هتعرف لك كمان الساينز اوف illness، يعني علامات المرض انت هتكتشفها عليه، او انجرز الاصابات. تمام، كلام سهل جدا. يبقى يا شباب علمني على كلمه ان Focused Assessment عبارة عن Comprehensive Head to Toe Assessment، يعني بقيمه من راسه لعند رجله. Comprehensive يعني شامل. بيحصل امتى؟ في الادميشن عند دخوله المستشفى، وفي الستارت اوف اتش شيفت في بدايه كل شيفت. وطبعا ده بيقيم الصحه العامه الخاصه بالمريض، وبيعرف لك اي abnormalities موجوده، بيعرف لك كمان الساينز اوف illness. يبقى انا زي ما قلت لك في الاول بيكون في هيد تو توي اسسمنت، بقيمه من راسه لعند رجله، ثم بعد ما اعمل كده ببدا ان انا اعمل فوكس، اركز على ايه؟ اركز على الجهاز اللي هو السيستم اللي هو بيشتكي منه. يعني قال لي مثلا عندي الم في الصدر، فبركز على الجهاز التنفسي وابدا اساله على سيمتومز تانية غير الالم، تمام، عشان اربط الدنيا ببعضها. يبقى انا كده عرفت كل الاعراض اللي بيشتكي منها من الجهاز ده، وبعد كده ربطتها بجسمه بالكامل. فاكيد انا بقى من مذاكرتي مذاكر الامراض، وعارف مثلا ان المرض ده بيجي مثلا حاجه في الصدر، حاجه في العينين، حاجه في الرجلين، فانا عارف ربطت الاعراض كلها ببعضها، اعرف بعد كده اوصل لتشخيص. ماشي، وانا بفحص بقى بعمل شويه خطوات. عندي 4 مين تكنيكس، يعني 4 اساليب بستخدمهم في الفيزيكال اكزامينيشن، الفحص الجسدي، وهم بيكونوا بالترتيب ده: ستاندرد سيكونس يعني ترتيب ثابت. كلمه سيكونس يعني ترتيب. الترتيب هو ايه؟ هو اول حاجه رقم 1 الانسبكشن يعني ببص بعينيا. رقم 2 البالبيشن يعني بحس بايدي. رقم 3 بركشن يعني بخبط بصبعي. رقم 4 اوسكالتيشن يعني بسمع بالسماعه. يبقى الستاندرد سيكونس الترتيب اللي انا بستخدمه في فحص اي عضو في جسم الانسان بيكون بالشكل ده: انسبكشن رقم 1، بالبيشن رقم 2، بركشن 3، اوسكالتيشن 4. ترتيب بيكون ثابت: ابص بعينيا اول حاجه، بعد كده احس بايدي، ثم اخبط بصبعي، ثم اسمع بالسماعه. ولكن في استثناء يعني اكسبشن. التقييم ده والترتيب ده
بيتغير في حالة واحدة بس، وهي اني لو بعمل abdominal examination. يعني ايه abdominal examination؟ يعني بفحص بطن العيان. لو انا بفحص الابدومين اللي هي بطن العيان بمشي ب different order، يعني ترتيب مختلف، بنسميه الابدومينال سيكونس، الترتيب اللي انا بمشي بيه لما بفحص البطن. بعمل ايه بقى؟ الترتيب بيكون عامل ازاي؟ اول حاجه انسبكشن، ببص بعيني. بعد كده رقم 4 بقت رقم 2 اللي هي الاوسكالتيشن، يعني ببص بعيني، بعد كده اسمع بالسماعه. بعد كده بركشن يعني بخبط بصبعي. بالبيشن يعني بحس بايدي. طيب انت ليه غيرت الترتيب؟ يعني ليه؟ ما احنا كنا ماشيين انسبكشن بنبص، وبعد كده بنحس بايدينا، بعد كده بنخبط بالصابع بتاعنا، بعد كده بنسمع. غيرته ليه وحطيت السماعه الاسكالتيشن قبل البركشن والبالبيشن؟ اقول لكم ليه يا شباب؟ لان طبعا المعده بيكون فيها فلويد، انا عاوز اسمع اصوات السوائل في المعده. فلو انت قعدت تحس بايديك وخبطت بصبعك على المعده، انت كده على البطن، يعني انت كده بتغير الاصوات اللي موجوده في البطن، الموجوده في الامعاء، لان الامعاء فيها فلويد، فيها سائل. السائل ده بيعمل اصوات معينه. تتاكد اول من الصوت وبعد كده تعمل بقى البركشن والبالبيشن. يبقى الاكسبشن يا شباب، الاستثناء هو الابدومينال اكزامينيشن. بمشي بترتيب مختلف، ببدا اول بالانسبكشن، ثم رقم 2 اوسكالتيشن، 3 بركشن، 4 بالبيشن. السبب ده ايه؟ reason for abdominal exception to prevent altering الباول ساوندز، يعني عشان امنع. كلمه altering يعني التغير اللي ممكن يحصل فين؟ في الباول ساوندز، اصوات الامعاء. انا دلوقتي التخبيط لو انا خبطت بايدي ولو حسيت برضو بايدي كده ممكن ازود حركه الامعاء. انا مش عاوز اعمل اي تاثير خالص، عاوز اسمع اول بالسماعه، يعني اسمع صوت مظبوط من غير اي تاثير، وبعد كده ابقى احط ايدي واحس واشوف الكلام ده. تمام؟ يبقى يا شباب يعني سؤال مهم جدا لما اقول لك بقى الترتيب بتاع الخطوات اللي احنا بنعملها في عمليه الفحص. اول حاجه هو الانسبكشن، بنبص بعينينا. رقم 2 بالبيشن، بنحس بايدينا. رقم 3 بركشن، بنخبط بصبعنا وهنعرف بنخبط ازاي. رقم 4 اوسكالتيشن، بنسمع بالسماعه. ده الترتيب المنطقي اللي احنا بنمشي بيه في جسمنا بالكامل، باستثناء مين؟ استثناء البطن. يبقى البطن هو الاكسبشن هو الابدومينال اكزامينيشن، الفحص البطني، الفحص لمنطقه البطن. طيب ايه الترتيب اللي احنا بنمشي بيه في الابدومينال اكزامينيشن؟ بنمشي برقم 1 انسبكشن، ثم على طول اسمع، بص بعينك، اسمع بالسماعه على طول قبل ما يحصل اي تغير في اصوات الامعاء. اسمع الصوت بالسماعه واخلص. يبقى انسبكشن ثم اوسكالتيشن رقم 2، 3 بيركشن، ثم 4 بالبيشن. طب اشمعنى بمشي في ترتيب مختلف في الابدومين البطن؟ عشان امنع الالترنج للباول ساوندز، امنع اي تغير ممكن يحصل لاصوات الامعاء. التغير ده ممكن يحصل بسبب ايه؟ بسبب حركه ايديا على البطن. ممكن حركه ايديا تغير في السوائل اللي موجوده، او ممكن كمان تخلي حركه الامعاء اسرع فتغير الصوت. احنا كده عرفنا الخطوات. رقم 1 انسبكشن، بالبيشن، بركشن، اوسكالتيشن. يلا بقى نبدا نشرح كل خطوه منهم ونعرف بتحصل ازاي. لو هنبدا اول حاجه يا شباب بالانسبكشن معناه الفحص البصري، ان انت بتبص بعينك. كلام سهل جدا، تعريفه عباره عن فيجوال اكزامينيشن، يعني فحص بصري. فيجوال يعني بصري، اوف البادي بارتس، لاجزاء الجسم باستخدام الايز، العينين. طيب الهدف من الانسبكشن ايه؟ البيربوز يعني الغرض او الهدف، ان هو يعمل اسيس، يقيم الموستشر يعني الرطوبه ازاي؟ يعني يقول لك مثلا جلد الانسان هل هو جاف ولا في عرق زياده. لو الجلد كان جاف، يعني كان مش عليه اي علامات فلويد خالص، يبقى ده معناه ان الانسان بيعاني من دهيدريشن، جفاف. طيب لو كان الجلد عرق شديد جدا، يبقى ممكن الانسان ده دخل فيه شوك، يعني صدمه سببها مثلا حمى او ايا كان. يبقى ده بالنسبه للموستشر يعني الرطوبه. الكالر، اللون مهم جدا. اشمعنى يا شباب؟ لو لقيت مثلا الجلد لونه بيل او وش الانسان بيل يعني شاحب، ده ممكن يكون عنده انيميا. لو لقيت الجلد ازرق يبقى ده عنده سيانوزس، خصوصا الزرقان ده بيكون في الشفايف واطراف الاصابع، ده معناه ان هو عنده سيانوزس بسبب نقص الاكسجين. لو لقيت الجلد لونه اصفر فده معناه ان عنده جوندس يعني صفرة، خصوصا الصفار ده هيكون في الجلد وبياض العينين، العين من جوه لو كانت البياض بقى لونه اصفر يبقى ده معناه ان هو عنده جوندس، عنده الصفرة. فاذا اللون مهم. طبعا الصفرة معناها ان هو عنده مشكلة في الكبد. ماشي يا شباب؟ طيب ايه كمان؟ التكستشر يعني الملمس، ملمس الجلد، هل الجلد ناعم وطبيعي ولا الجلد خشن وسميك؟
الجلد الخشن ممكن يكون عنده مشكله في الغده الدرقيه، يعني عنده هايبوثايروديزم مثلا. الكلام ده مهم، لما انت تبص بعينك بتعرف حاجات كتير جدا. يبقى احنا قيمنا الموستشر الرطوبه، والكالر اللون، والتكتشر يعني الملمس. طيب هنلاحظ ايه بقى؟ هنلاحظ الشيب الشكل، مثلا شكل البطن، هل البطن دي شكلها طبيعي ولا منتفخه زياده عن اللزوم؟ لو منتفخه يبقى معناه ان المريض ده ممكن يكون عنده مشاكل في الكبد، ممكن يكون عنده اسايتس يعني استسقاء، فعنده ميه في البطن. ماشي، يبقى الشكل مهم. اشوف كمان شكل الصدر، هل صدره طبيعي ولا صدره منفوخ وشكله عريض؟ الشكل مهم. طيب ايه كمان؟ البوزيشن يعني الوضع. المريض اللي هو بيكون منحني نايم او قاعد لقدام كده، ده ممكن يكون عنده مشاكل في الجهاز التنفسي. لو وضع المريض مثلا مميل رقبته لناحيه معينه، فده ممكن يكون عنده مشكله في العضلات، او عنده مثلا تضخم في الغده الدرقيه، يبقى البوزيشن مهم. ايه كمان؟ السيمتري يعني التماثل، يعني هل الجانبين متساويين ولا في فرق ما بين الاثنين؟ يعني مثلا يا شباب لو كان هو عنده فيشيال بولسي يعني شلل في الفيشيال نيرف اللي هو العصب اللي بيغذي الوش، ده هيخلي وش المريض مش متماثل، هيخلي الفك والوش مميل ناحيه حته معينه، فلازم اشوف التماثل ده بيفرق جدا. الامثله اللي انا بقولها لك دي يا شباب يعني هي مش عليكم دلوقتي، بس انا بقولها لك عشان تفهم يعني. ماشي، اللي عاوزك بس تعرفه ان الانسبكشن بتبص بعينك انت بس، يعرف يعني انسبكشن يعني فحص بصري، بتعمل فيجوال اكزامينيشن للبادي بارتس باستخدام الايز، بتبدا تشوف الموستشر الرطوبه، والكالر اللون، والتكستشر الملمس، وكمان بتلاحظ شكل العضو، والبوزيشن المكان، والتماثل على الجانبين، يعني الناحيه دي نفس الناحيه الثانيه. تمام يا شباب، ده معنى الانسبكشن، سهل جدا ما فيهوش اي مشكله. بعد كده يا شباب هنتكلم على ايه؟ هنتكلم على رقم 2 هو البالبيشن يعني انا بحس بايدي. ايه بقى تعريف البالبيشن هو the examination of the body، يعني فحص الجسم by using the sense of touch، باستخدام حاسه اللمس، انا بحس بايدي. يبقى الانسبكشن بالايز يعني بشوف بعينيا، انما البالبيشن انا بحس بايدي، بستخدم حاسه اللمس. طيب ايه بقى التكنيك اللي احنا بنستخدمه، او ازاي بنحس بايدينا؟ يعني بنستخدم البادز اوف فينجر يعني بطن الصابع، زي ما احنا شايفين في الصوره دي يا شباب، اللي انا مشاور لك عليه ده كده، ده بطن الصابع. اشمعنى بستخدم الحته دي بالذات؟ لان فيها هاي كونسنتريشن اوف نيرف اندنج، لان فيها تركيز عالي من النهايات العصبيه، فهتحس بشكل احسن. وعلى فكره مش كل الاوقات بنستخدم البادز اوف فينجر، في اوقات تانية ممكن نستخدم كف الايد عادي، وفي اوقات ممكن نستخدم ظهر الايد. يعني مثلا لو انا عاوز احس الحراره بستخدم ظهر الايد، بظهر ايدي كده بحط ايدي على الجلد مثلا واحس الحراره، اشوف الحته دي سخنه ولا لا. تمام، يبقى بس بشكل عام بنستخدم البادز اوف فينجر. اشمعنى؟ عشان فيها هاي كونسنتريشن اوف نيرف اندنجز، يعني فيها تركيز عالي من النهايات العصبيه. طيب البالبيشن هيخلينا نعمل اسيست لايه؟ نقيم ايه؟ رقم 1 البالسيشن. كلمه بالسيشن اكتب عليها نبض، بعرف اقيس النبض. بص كده زي ما انت شايف في الصوره، هو هنا كده بيحس البلس، حاطط الثلاث صوابع اهو على الشريان اللي موجود في المكان ده اسمه راديال ارتري، الشريان اللي هنا اسمه راديال ارتري، وبيحس بقى البلس بيخبط في طراطيف صوابعه. البلس او النبض بيخبط في طراطيف صوابعه، وبيبدا يعد لما بيكون معاه الساعه او الستوب واتش تايمر يعني، ويشغل التايمر ويحس كام خبطه بتخبط في صوابعه. فالمفروض مثلا ان يخبط 70 خبطه في الدقيقه، هو مثلا ممكن يقيس 30 ثانيه وبعد كده يضرب في 2. فدي هي الطريقه اللي احنا بنشوف بيها الهارت ريت، بنحس بيها البلس وبنحسب بيها الهارت ريت. ماشي، يبقى اول حاجه ديترماين البلسيشن النبض. ايه كمان؟ نفس الكلام التكتشر يعني الملمس، هل الجلد ناعم ولا خشن؟ نفس الكلام. التمبريتشر درجه الحراره، ودي قلت لك بظهر ايده، درجة الحرارة يحسها أحسن بظهر إيده. ممكن كمان يحس البوزيشن يعني المكان أو الوضع، يعني يعرف مكان عضو معين في الجسم، زي ممكن يبدأ يعمل بالبيشن للبطن، يشوف مثلا مكان الكبد موجود في مكانه الطبيعي، الطحال، بيحس الكبد فعلا، هو بيحس الكبد دخل ايده جوه جامد، بيحس الكبد وبيحس الطحال، بيحس السايز، حجم الكبد وحجم الطحال، بيحس حجمه اكبر من الطبيعي ولا لا. الكونسيستنسي يعني الحاجه اللي انت حاسسها دي هل هي صلبه ولا لينه، ده معنى كلمه كونسيستنسي. كمان الموبيليتي، حركه عضو معين ممكن يحسها بالايد، ماس كتله،
ممكن يحس كتل. مثلا العقد الليمفاويه دي ممكن يحسها بايده لو هي كبرت يعني معنى كده ممكن تكون في انفكشن، او حتى ممكن العقد دي بقت كانسر اصلا، يعني ممكن تحولت لكانسر. تمام. الديستنشن يعني التمدد، زي الابدومينال ديستنشن اللي هو انتفاخ البطن، بيعرف يحسه بالايد برضه. البريزنس اوف تندرنس، يعني كلمه تندرنس ان انا دلوقتي لما احسس على مكان في جسم الانسان، لو المكان ده كان بيوجع يبقى اسمه تندر. ماشي. فانا بحس التندرنس لما احرك ايدي على مكان في جسم الانسان والاقي المريض تعبيرات وشه فيها وجع، او هو ذات نفسه بيزق ايدي بيشيلها عشان الحته دي بتوجعه، يبقى انا كده بشوف المكان ده فيه وجع ولا لا. يبقى تندرنس ممكن تكتب جنبها بين ألم، بشوف المكان ده فيه ألم ولا لا. يبقى عرفنا يا شباب البالبيشن بنعمل ايه. البالبيشن بنحس بايدينا بعد ما عملنا انسبكشن شفنا بعينينا. البالبيشن بنحس بايدينا، بنستخدم حاسه الايه، التاتش، اللمس. بنحس بايه بالظبط؟ بالبادز اوف فينجر، ببطن الصوابع. بطن الصوابع اشمعنى؟ لانه مليان نهايات عصبيه، في تركيز عالي من النهايات العصبيه، فبحس بشكل افضل. طيب اعرف اقيم ايه بالبالبيشن؟ اقيم بقى البالسيشن، النبض، التكتشر، الملمس، ودرجه الحراره، والحجم العضو ومكانه، ولو في حركه لعضو معين، والماسس كتل معينه، في انتفاخات، واهم حاجه the presence of tenderness، لو كان في ألم في المكان ده. تندرنس ان انا دلوقتي لما بحط ايدي هو بيشيلها، او بحس بتعبيرات وشه ان فيها ألم، يبقى كده بعرف المكان ده فيه تندرنس ولا لا. الحرارة يا شباب بحسها بظهر الايد. ماشي، ظهر الايد. تمام. يبقى ده كده بالنسبه للبالبيشن، سهل. البالبيشن ما فيهوش اي مشكله. شوفوا الفيديو ده كده معايا يا شباب. يعني ده واحد هيعمل بالبيشن اهو. هو هيعمل بالبيشن ليه؟ للسبلين، عاوز يحس الطحال. يلا نشوف كده مع بعض هو هيعمل ايه. The next test we're going to be evaluating for is palpation of the spleen. Once again, the spleen anatomically is located in approximately this location behind the stomach, posterior axillary line. هو هنا بيقول لك مكان الطحال فين. ماشي. هيبدا بقى يعمل بالبيشن عشان يحس مكان الطحال. هو ممكن يحسه لما يكبر، لو الطحال كبر حصل سبلينوميجالي. تمام. When the spleen enlarges, it can enlarge as far as midline near the umbilicus. اهو بيقول لك لما السبلين يكبر بيعدي هو اصلا موجود تحت الضلوع هنا، مستخبي تحت الضلوع، فلما يكبر بينزل تحت شويه. So we'll reach around, lift up the rib cage, start around midline. Maybe take a breath in and hold. هو كده بيعمل بالبيشن اهو عشان عاوز يحس السبلين. هو مش هيحسه هنا لان هو هيكون مستخبي تحت الضلوع، والشخص ده اصلا طبيعي ما عندوش سبلينوميجالي، فمش هيحس السبلين. انما لو كان شخص يعني السبلين بتاعه كبر بالطريقه اللي هو بيعملها دي، هيعرف يحس السبلين. Relax. If there was increased tenderness associated with this, that could indicate that the spleen has enlarged secondary. بس هو ما حسش السبلين لان شخص طبيعي، السبلين بتاعه مستخبي اصلا تحت الضلوع، فمش هيعرف يحس. ماشي. يبقى ده كده بالنسبه للبالبيشن. عرفنا بيتعمل ازاي، بنفحص بايدينا. كلام سهل جدا. انا عاوزك بس تعرف ان البالبيشن معناه ان هو بيحس بايده. بعد كده يا شباب البركشن ان الدكتور بيخبط بصبعه على جسم العيان. طيب التكنيك ازاي وهو بيخبط كده ليه اصلا؟ اولا الديفينيشن بتاع البركشن تابنج ذا بودي، يعني بيخبط على جسم العيان with finger tips، يعني بطراطيف صوابعه، to electrical sounds، عشان يتعرف على الاصوات from underlying tissues and organs. يعني ايه بقى الكلام ده؟ الدكتور بيخبط بصبعه على الجسم، الخبطه دي بتطلع صوت، ومن الصوت ده هو يقدر يعرف طبيعه النسيج اللي تحت. يعني دلوقتي لو خبط على نسيج صلب، حاجه صلبه، بتطلع صوت. الصوت ده بيختلف عن انه لو خبط على حاجه فيها هواء، وكمان بيختلف عن لو خبط على حاجه فيها ميه. يبقى كده هو بيعرف يحدد طبيعه السطح اللي هو خبط عليه، هل هو صلب، هل هو فيه ميه سوائل، او هل هو فيه هواء. وهقول لكم ده بيحصل ازاي. يبقى بس عاوزك تعرف التكنيك زي ما انت شايف في الصوره بالظبط. بيعمل ايه في الصوره زي ما انت شايف اهو. ادي الايد مفروده، بيفرد ايد مثلا على بطن العيان كده زي ما انت شايف، بيفرد الصوابع وبيخبط بالصابع الاوسط على الصابع الاوسط اهو. الصابع الاوسط ده كده على الصابع اللي في النص ده. على فكره الخبطه بتيجي من الريست اللي هو المعصم، ما بتجيش من الكوع. هوريك فيديو كمان شويه التخبيط بيكون عامل ازاي، بس ده التكنيك. تعالوا نشوف مع بعض كده فيديو. هو بصوا هنا كاتب لكم التكنيك ان هو بيستخدم one finger to tap الفينجر اوف ذا اذر هاند، يعني بيستخدم صابع عشان يخبط على صابع في الايد الثانيه. ده معنى البركشن. بصوا كده يا شباب معايا، حاولوا تشوفوا الطريقه وكمان حاولوا تسمعوا الصوت. حاولوا بس تركزوا في الصوت اللي طالع عامل ازاي. So to panic
Let's have you roll this way. Tympanic again, so that's shifting dullness. Great, think so. Tympanic, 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 dull. Let's have you roll this way. Tympanic again, so that's shifting dullness. Great, thank you. طيب يبقى احنا كده يعني عرفنا ازاي بنعمل بركشن. طيب البركشن ده هيساعدنا في ايه؟ هيساعد ان هو هيحدد لو التيشو ده النسيج اللي انا بخبط عليه، الحاجه اللي انا بخبط عليها، هل هي مليانه فلويد، مليانه ميه سائل، ولا مليانه هواء، ولا هي حاجه صلبه. كل واحده بيكون لها صوت مختلف عن الثانيه. الحاجه الصلبه لما بخبط على حاجه صلبه لها صوت مميز مختلف عن لو بخبط على حاجه فيها هواء. طيب بالنسبه بقى يا شباب للاصوات، ركزوا معايا عشان نفهم حوار الاصوات. لما احنا نخبط على اي حاجه، ايه الصوت اللي ممكن نسمعه يا شباب؟ الصوت يا اما يكون صوت رنان، يعني حاجه بترن، يا اما يكون صوت مكتوم. ماشي، صوت رنان او صوت مكتوم. الصوت المكتوم ده لما انت بتخبط على ايه؟ تخبط على حاجه صلبه. يبقى المكتوم لما انت تخبط على حاجه صلبه او تخبط على ميه فلويد. امال بقى الصوت الرنان، الرنه تلاقي فيه صوت رنه امتى؟ لما تخبط على حاجه فيها هواء. تمام، يبقى الصوت حاجتين، يا اما صوت رنان بيرن، يا اما صوت مكتوم. اللي بيرن لما تخبط على حاجه فيها هواء، ماشي، والمكتوم لما تخبط على حاجه صلبه او حاجه فيها ميه. طيب كويس جدا. الصوت بقى المكتوم ده في منه حاجتين، يا اما يكون النوع الاول حاجه اسمها فلاتنس. فلاتنس يعني ايه؟ يعني صوت مكتوم جدا، مكتوم جدا جدا. تمام. النوع الثاني من المكتوم اسمه ضلنس. يعني ايه ضلنس؟ يعني مكتوم بس انا حاسس صوت كتمه بس اقل من الفلاتنس. يبقى المكتوم يا اما يكون فلاتنس يا اما يكون ضلنس. الفلاتنس هي الدرجه الاشد من الضلنس. طيب انما الصوت الرنان، الصوت اللي بيرن ده في منه 3 انواع، يا اما يكون بيرن صوت رنان بيرن فيه رنه يعني، ودي بنسميها ريزونانس. يبقى لما يكون في رنه بنسميها ريزونانس. طيب لما يكون في رنه زياده شويه فبنسميها ايه؟ بنسميها هايبر ريزونانس. يبقى هايبر ريزونانس الرنه زياده شويه. طيب لما تتحول الرنه لطبله، ده انت مش سامع رنه، ده انت سامع طبله، دي بنسميها ايه؟ بنسميها تمباني. تمام. يبقى ببساطه جدا كلام سهل، لما تخبط على حاجه انت بتخبط بايدك بالبركشن بالطريقه اللي احنا عملناها وشفناها في الفيديو. لما تخبط بايدك بتسمع يا اما صوت مكتوم يا اما تسمع صوت رنه. يا عمي وانت قاعد جرب خبط بايدك كده على ترابيزه مثلا وشوف الصوت هيكون عامل ازاي. الصوت يا اما يكون مكتوم يا اما يكون بيرن. المكتوم امتى تحسه؟ لما تخبط على حاجه صلبه او حاجه فيها ميه، ماشي. والمكتوم زي ما انا قلت لك في منه نوعين، يا اما يكون مكتوم جدا جدا فانت بتخبط كانك بتخبط على خشبه، يعني مكتوم جدا خالص كانك بتخبط على خشبه، ده بنسميه فلاتنس. يا اما يكون صوت ضلنس، مكتوم ولكن اقل شويه من الفلاتنس، وده برضو انت بتخبط على حاجه صلبه او حاجه فيها فلويد، يعني حاجه فيها سائل، ولكن الحاجه الصلبه دي صلابتها يعني اقل شويه من الفلاتنس. انما بقى الصوت الثاني اسمه رنان بيرن، وده لما انت تخبط على حاجه فيها هواء، لما تخبط على حاجه فيها هواء، ماشي. يا اما يكون في صوت رنه عاديه، ده بنسميه ريزونانس. يا اما يكون الرنه زياده جدا بنسميها هايبر ريزونانس. يا اما يكون الرنه زياده جدا اصبحت طبله، بنسميها تمبانيك. ماشي يا شباب، او تمباني. تمام كويس يا دكتور. طيب اهو كاتب لك اهو ال5 انواع بتوع البركشن ساوندز. احنا عاوزين بقى نمثل الكلام ده على جسم الانسان عشان نفهم. احنا مش هنخبط على خشب، احنا مش نجارين، احنا هنخبط على جسم الانسان. يعني عاوز اقول لك اصلا ان البركشن دي يعني طريقه قديمه، دلوقتي بيتعمل اشعه يعني ادق مليون في المية من الكلام ده، ولكن بقى لو انت في وحده صحيه بعيده ومنطقه بعيده فممكن تستعين بالبركشن. المهم عاوزين نمثل الكلام ده على جسم الانسان. انت قلت لي الصوت لما تخبط على حاجه يا اما يكون صوت مكتوم يا اما يكون صوت فيه رنه. المكتوم في منه مكتوم قوي ده اسمه فلاتنس، في منه مكتوم بس اسمه ضلنس. انما الصوت بقى اللي هو الرنان اللي بيرن ده لما انت تخبط عليه تخبط على هواء، وده منه في صوت رنه عاديه اسمها ريزونانس، في رنه زياده اسمها هايبر ريزونانس، في رنه زياده اصبحت طبله بنسميها تمباني. طيب تعالوا نشوف مع بعض. لو احنا بنتكلم في الاول خالص على الصوت المكتوم،
الصوت المكتوم. قلنا يا اما يكون مكتوم جدا مكتوم قوي اسمه فلاتنس، ماشي، يا اما يكون مكتوم بس حاجه بسيطه اسمه ضلنس، او مكتوم اقل من الفلاتنس. يبقى الفلاتنس والضلنس هما الاثنين علم عليهم كده واكتب صوت مكتوم. صوت مكتوم، ماشي. الاثنين طبعا انا بخبط عليه، بخبط على حاجه صلبه او سائل، صلب او سائل. طيب امتى اسمع فلاتنس؟ كاتب لك اهو ان الفلاتنس التعريف بتاعه اكستريملي ضل ساوند. اكستريملي يعني جدا، يعني صوت ضل، يعني مكتوم جدا. زي ما انا قلت لك الفلاتنس يعني مكتوم جدا جدا، مكتوم قوي. انما الضلنس مكتوم اقل من الفلاتنس. انما هما الاثنين صوت مكتوم، وهما الاثنين انا بخبط على ايه؟ بخبط على حاجه صلبه. امتى تسمع الفلاتنس؟ تسمعه لو انت بتخبط على مصل، عضله، او بتخبط بقى على بون، عظمه. يعني لو انا خبطت على عظمه، خبطت على خشبه، هسمع صوت فلاتنس. لو خبطت على عضله في جسمك، اي عضله، هسمع صوت فلاتنس، صوت مكتوم جدا، ماشي. طيب امتى اسمع صوت ضلنس؟ يعني صوت اقل شويه من الفلاتنس. لو انا خبطت على، كاتب لك اهو، بيتسمع لما تخبط على فلويد او سوليد اورجانز، يعني تخبط على حاجه صلبه، عضو صلب او سائل. يعني لو خبطت على الليفر، الكبد، ده صلب، فتسمع صوت ضلنس. خبطت على الاسبلين، الطحال، برضو تسمع صوت ضلنس، ماشي. الاثنين دي حاجات صلبه. طيب لو رحت خبطت على الرئتين، الرئتين فيهم ايه؟ فيهم ايه يا شباب؟ فيهم هواء، فالمفروض تسمع ايه؟ تسمع رنه، تسمع ريزونانس. طيب لو رحت خبطت على الرئتين وسمعت صوت ضلنس، يبقى كده ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان في ميه في الرئه، مرض، في بلورال افيوجن، ميه في الغشاء اللي بيحوط الرئه، بلورال افيوجن، ده مرض. او في بالمونري اديما، يعني في ميه في الرئه. يبقى احنا كده عرفنا ايه فايده الكلام ده. فايده الكلام ده ان هو بيخليك تكتشف امراض، اهو بيسهل عليك اكتشاف امراض. نرجع تاني عشان ما نروحش بعيد. قلنا لما اخبط على حاجه، يا اما اسمع صوت مكتوم، يا اما اسمع صوت رنان بيرن. المكتوم في منه مكتوم جدا، ده اسمه فلاتنس. فلاتنس بتسمعه امتى؟ لما تخبط مثلا على عضله او عظمه. طيب الضلنس امتى بتسمعه؟ اللي هو صوت مكتوم بس. الضلنس مكتوم بس، الفلاتنس مكتوم جدا. تسمع ضلنس لما تخبط على فلويد او سوليد اورجانز زي الكبد وزي الطحال، ماشي. كده خلصنا الصوت الاول اللي هو المكتوم. بالنسبه للصوت الثاني اللي هو الرنان، واللي احنا بنسمعه امتى؟ لما نخبط على هواء. اول حاجه هي ايه يا شباب؟ هي الريزونانس. الريزونانس يعني رنه، سامع صوت رنه لما انت تخبط على حاجه فيها هواء. طيب ايه اللي فيه هواء في جسمك؟ يعني ايه اللي فيه هواء؟ الرئتين، هيرد اوفر لانجز، بتسمعوا على الرئتين. الرئتين فيهم هواء. ماذا لو كان الرئتين مليانين هواء زياده عن اللزوم، يعني فيهم هواء اكتر؟ في مرض مثلا اسمه نيوموثوركس. نيوموثوركس يعني فيه هواء في البلوره، اللي هو الغشاء اللي بيحوط الرئتين. فانا كده بتكلم على هواء زياده. لما يكون في هواء زياده يكون صوت اسمه هايبر ريزونانس، يعني صوت رنان زياده، شبه الطبله. الصوت الرنان ده شبه الطبله، درام لايك ساوند، صوت شبه الطبله ولكن اقل من التمبني، ماشي. المهم ان انت لما تسمع صوت هايبر ريزونانس يبقى ده بيشير الى اير اراوند لانجز، يعني في هواء حوالين الرئتين. حوالين الرئتين فين؟ يعني ما الهواء بيكون موجود في الرئتين. الهواء بيكون موجود في الرئتين، والرئتين بيحوطهم غشاء اسمه البلوره. لو البلوره دي اتحط فيها هواء، مرض اسمه النيموثوركس، المفروض ما يكونش فيها هواء، المفروض ما يكونش فيها ميه. لو كان فيها هواء بنسمع صوت هايبر ريزونانس، ولو كان فيها ميه بنسمع صوت ضلنس، تمام. طيب بعد كده في بقى صوت رنه زياده جدا، طبله، اسمها ايه؟ اسمها التمبني. التمبني برضو بيتسمع على اير فيلد باول لوبس. باول لوبس اللي هي الامعاء بتاعتك مليانه هواء، فيها انتفاخات وفيها غازات، فلما تخبط عليها تسمع صوت طبله عشان من كتر الهواء اللي موجود فيها. يبقى يا شباب يعني فهمنا الاصوات ولا ما فهمناش؟ عاوز اقول لك البركشن دي حاجه قديمه، ماشي. يعني اصلا في ناس كتير ما بتعرفش تميز بين الاصوات دي. بس القاعده العامه عشان نفهم الكلام ان انت لما تخبط على حاجه معينه على سطح معين، يا اما تسمع صوت مكتوم يا اما تسمع صوت فيه رنه. المكتوم في منه نوعين، يا يكون مكتوم جدا بنسميه فلاتنس، يا اما يكون مكتوم بس بنسميه ضلنس. انما الصوت اللي فيه رنه فيه منه 3 انواع، يا اما يكون رنه عاديه، دي بنسمعها لما نخبط على هواء في الرئتين، هواء عادي، بنسميه ريزونانس، يا اما يكون رنه زياده، في صوت رنان زياده شبه الطبله شويه، بنسميه هايبر ريزونانس، يا اما يكون الصوت ازود ما يمكن، صوت رنه شديده جدا، هي طبله فعلا، طبله حرفيا، صوت تمبني، بنسميه تمبني، ماشي. يبقى دي الاصوات ال5 اللي بنسمعهم في البركشن. طب ازاي بنعمل بركشن؟ زي ما احنا قلنا
بنفرد ايد، بنفرد ال5 صوابع، وبالايد التانية بنخبط بالصابع اللي في النص على الصابع اللي في النص، الصابع الاوسط على الصابع الاوسط، تمام. وبنخبط بايه؟ بطراطيف الصوابع، ماشي. والخبطه بتيجي منين؟ من الريست، من المعصم، ما بتجيش من الكوع. يعني تخلي الريست بتاعك كده يتمرجح وانت بتخبط، زي ما انت شفت في الفيديو. خلي الريست يتمرجح معاك، الكوع بتاعك ثابت والريست هو اللي بيتمرجح. الريست اللي هو معصم الايد يا شباب، اللي هو عند نهايه الصوابع يعني، ماشي، عند كف الايد من تحت. خلي المعصم ده هو اللي يتحرك، هو اللي يخبط، هو اللي يتحرك قدام ولورا، انما الكوع بيكون ثابت، ماشي. يبقى ده بالنسبه للاصوات ال5 بتوع البركشن. بصوا معايا كده، الرسمه دي جميله جدا، موضحه لك ال5 اصوات. حاطط لك في جنب الصوت المكتوم، الفلاتنس والضلنس، الاثنين مع بعض في جنب اهو. ده كده صوت ماله؟ مكتوم، ماشي. وحاطط لك في الجنب الثاني ناحيه اليمين الصوت الرنان، الصوت الرنان لوحده اهو. يبقى ده كده صوت رنان. امتى تسمع الصوت المكتوم؟ لما تخبط على ايه؟ على حاجه صلبه او ميه، فلويد. امتى تسمع صوت الرنان؟ لما تخبط على حاجه فيها هواء. طيب اتفقنا. الصوت المكتوم في منه نوعين، فلاتنس وضلنس. فلاتنس يعني مكتوم، مكتوم جدا، ماشي. انما ضلنس يعني مكتوم بس، صوت مكتوم بس، ماشي. الفلاتنس تسمعه امتى؟ هو مشاور لك في الصوره على ايه؟ على الكلافيكل، العظمه دي اسمها عظمه الكلافيكل، ماشي. يبقى تسمع صوت فلاتنس لما تخبط على عظم، تخبط على خشبه، تسمع صوت مكتوم جدا. يبقى الفلاتنس تسمعه لما تخبط على بونز، عظم زي الكلافيكل اللي هو مشاور لك عليها، وزي الربس الضلوع، خبطت على الضلع ذات نفسه، وزي الاسترنم، عظمه القص اللي موجوده في نص الجسم، عظمه القص اللي احنا كنا بنعمل عليها CPR، ماشي. يبقى ده كده بالنسبه للصوت الفلاتنس. انما بقى الضلنس بيكون صوت مكتوم ولكن اقل من الفلاتنس، وده بتسمعه لما تخبط على دنس اورجانز، يعني على عضو صلب، سوليد اورجان. زي مين؟ زي الليفر اللي هو مشاور لك عليه ده، الاحمر ده هو الليفر. زي ايه كمان؟ زي الاسبلين، الاسبلين اهو، ده الاسبلين اللون البنفسجي ده. وزي ايه كمان؟ زي الهارت، الهارت ده اهو، ده الهارت. حلو الكلام. يبقى ده بالنسبه للصوت المكتوم، يا اما فلاتنس يا اما ضلنس، الاثنين بتخبط على صلب او حاجه فيها فلويد. الفلاتنس يبقى عظم على طول، الفلاتنس يبقى عظم، بتخبط على عظمه، ماشي. الضلنس صوت مكتوم اقل شويه، بتخبط على سوليد اورجان زي الليفر، الاسبلين، الهارت. طيب نروح للناحيه الثانيه اللي هو صوت رنان. رنان يعني فيه هواء، بتخبط على حاجه فيها هواء، ماشي. اول درجه هي الرنه العاديه، الرنه العاديه بنسميها ريزونانس، رنه عاديه، عضو فيه هواء. فين الحاجه اللي في جسمنا فيها هواء؟ الرئتين. يبقى الرئتين اهو، مشاور لك عليها، مشاور لك على الرئتين، تمام. يبقى الرئتين الادلت لانج صوتها بيكون ريزونانس. طيب ماذا لو كانت الرنه زياده؟ الرنه زياده جدا، هايبر ريزونانس، ودي بتكون فين؟ في التشايلد لانج، رئه الطفل، لان القفص الصدري للطفل بيكون اصغر والهواء بيكون فيه اكتر، فالصوت الرنه بيكون اعلى. طيب لو الرنه زياده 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 بنسميها ايه؟ بنسميها تيمباني، صوت بقى طبله. وهنا بنسمعه زي ما انت شايف كده على ابدومينال اريا، على مكان البطن، يعني على الامعاء، زي الانتستين والاستومك. لو مليانين هواء، انتستين مليانه هواء، مليانه غازات، مليانه انتفاخات، فتسمع صوت طبله لما تخبط عليهم. يبقى يا شباب الرسمه دي سهلت لك كل حاجه. عندك الاصوات 5، قسمهم 2 و3، 5 2 و3، 2 صوت مكتوم و3 صوت ريزونانس. المكتوم لما تخبط على حاجه صلبه او فلويد او سائل، انما الريزونانس لما تخبط على حاجه فيها هواء. المكتوم في منه نوعين، يا اما فلاتنس يا اما ضلنس. الفلاتنس يعني مكتوم قوي، مكتوم جدا، انما الضلنس مكتوم بس. الفلاتنس تحسه لما تخبط على عظم، انما الضلنس تحسه لما تخبط على سوليد اورجان، عضو صلب زي الكبد وزي الطحال. الناحيه الثانيه الاصوات اللي فيها رنه تسمعها لما تخبط على هواء، في منها 3 درجات، ريزونانس، هايبر ريزونانس، وتيمباني. ريزونانس صوت رنه عاديه تسمعها على الرئتين. الهايبر ريزونانس لا، الرنه هنا زياده، زياده جدا. التيمباني بقت طبله، صوت رنه زياده جدا جدا جدا، ماشي. يبقى دي كده ال5 اصوات بتوع البركشن. بعد كده كاتب لنا الكومن بركشن ايرورز، يعني ايه الاخطاء الشائعه اللي ممكن تعملها وانت بتعمل بركشن. اول غلطه وهي الانسفشنت بريجر اون سكين سيرفيس، يعني لو انت بتدلع انت ما بتخبطش. انسفشنت بريجر يعني ضغط غير كافي على سطح السكين، على سطح الجلد، انت بتخبط بالراحه، فدي اول غلطه. تاني غلطه وهي الامبروبر فينجر بوزيشننج، يعني وضع الصوابع بتاعك غلط. يعني انت مش فارد ايديك، انت لازم تفرد ايديك، لازم الصابع اللي في النص يكون مفروض عن الصوابع اللي جنبهم. كاتب لك اهو failing to separate الهامر فينجر from the other fingers. يبقى لازم يا شباب نفرد الصوابع كلها تكون مفروده، ماشي.
يبقى دي الغلط الثاني. الغلط الثالث هو incorrect striking technique، ان انت بتخبط غلط. قلت لك الخبطه بتاعتك لازم تيجي من الريست، لازم تيجي من المعصم. خلي المعصم بتاعك هو اللي يتمرجح، هو اللي يخبط، ما تخليش الكوع هو اللي يتمرجح. كاتب لك اهو snapping downward، يعني انت بتخبط لتحت. فروم ايه؟ الخبطه جايه منين؟ جايه من الالبو الكوع او الشولدر الكتف، وده غلط. rather than from the wrist، انا عاوز الخبطه تيجي منين؟ من الريست. انا عاوز الريست بتاعك معصم ايدك اللي هو على طول بعده كف الايد، انا عاوز المعصم ده هو اللي يتمرجح، هو اللي يخبط ويتمرجح، مش عاوز الخبطه او القوه تيجي من الكوع او الكتف. ماشي، يبقى ده رقم 3 الغلطه الثالثه. الغلطه الرابعه ان انا استخدم الفينجر باد انستيد اوف الفينجر تيب، بستخدم بطن الصوابع بدل طراطيف الصوابع. هنا غلط. بطن الصوابع امتى استخدمها؟ بستخدمها في البالبيشن، انما في البركشن بستخدم ايه؟ بستخدم الفينجر تيب طراطيف الصوابع. ركز، يبقى الفينجر باد بنستخدمها فين؟ في البالبيشن ولا في البركشن؟ في البالبيشن. طب حد فاكر كنا بنستخدمها في البالبيشن ليه؟ عشان مليانه نهايات عصبيه. انما في البركشن في التخبيط بستخدم ايه؟ بستخدم الفينجر تيب طراطيف الصوابع. يبقى الاخطاء الشائعه اللي انت بتعملها في البركشن ان انت ممكن ما تخبطش جامد، البريجر بتاعك ما يكونش جامد، البوزيشن وضع الصابع ما يكونش سليم. بعد كده الغلطه رقم 3 incorrect striking technique، تكنيك الخبطه ذات نفسها غلط. قلت لك الخبطه بتاعتك مصدرها مش جاي من الريست، ده جاي من الكوع او من الكتف، فده ما ينفعش. انا عاوزها تيجي من الريست، انا عاوز الريست بتاعك المعصم هو اللي يتمرجح وهو اللي يخبط. والغلطه الاخيره ان انت بتستخدم الفينجر باد مكان الفينجر تيب، بطن الصابع مكان طراطيف الصوابع، وانا مش عاوز كده. بطن الصابع الفينجر باد ده اللي بنعمله وبنستخدمه في البالبيشن، انما في البركشن بنستخدم الفينجر تيب. تمام، وكده نكون خلصنا البركشن. سهل جدا ما فيهوش اي حاجه. اهم حاجه بس يكون عرفنا نفرق انواع الاصوات بتاعه البركشن. بعد كده بقى يا شباب اخر حاجه رقم 4 وهي الاوسكالتيشن. والاوسكالتيشن يعني انت بتسمع بالسماعه. ايه تعريف الاوسكالتيشن؟ listening to البادي ساوندز، ان انت بتسمع اصوات الجسم باستخدام الاستيثوسكوب يعني السماعه الطبيه. يبقى الاوسكالتيشن هو سماع الاصوات باستخدام السماعه. ماشي، طيب هنسمع اصوات زي ايه؟ اصوات اللنج ساوندز، اصوات الرئتين، صوت النفس الطبيعي. وممكن كمان نسمع اصوات غير طبيعيه، ممكن نسمع صوت اسمه ويزنج، صوت صفاره في الرئتين. ممكن نسمع صوت اسمه كريبيتيشن، عامل زي صوت البقلله بتاعه الشيشه دي، ده بيكون في مرض النمونيا. ممكن نسمع الصوت ده اسمه كريبيتيشن. ما علينا، بس انا بحاول اعرفك امثله وخلاص. يبقى ممكن نسمع اللنج ساوندز اصوات الرئتين، ممكن نسمع الباول ساوندز الاصوات اللي موجوده فين؟ في الامعاء. بحط السماعه على البطن وبسمع اصوات الامعاء. ممكن اسمع الهارت فالف ساوندز اصوات صمامات القلب، في صوت اسمه الاس 1 وفي صوت تاني اسمه الاس 2. بصوا يا شباب، ده القلب بتاعنا. ماشي، زي ما انتم شايفين في الصوره كده، القلب بيكون فيه 4 اوض، اذينين وبطينين. اذين ايمن بنسميه رايت اتريوم، واذين ايسر بنسميه ليفت اتريوم، وفي بطين ايمن بنسميه رايت فنتركل، وبطين ايسر بنسميه ليفت فنتركل. ماشي، المهم ان بيكون في بوابه ما بين الاذين الايمن والبطين الايمن، دي بنسميها صمام. يبقى الصمام هو بوابه ما بين الاذين والبطين. في بوابه ما بين الاذين الايمن والبطين الايمن اسمها ترايكاسبيد فالف، يعني الصمام ثلاثي الشرفات. خدنا الكلام ده والله قبل كده في الثانويه. ماشي، ما علينا. وفي صمام ما بين الاذين الايسر والبطين الايسر اسمه مايترال فالف، ده الصمام ثنائي الشرفات. وفي كمان صمام ثالث موجود عند البلمونري ارتري اسمه بالمونري فالف. وفي صمام رابع موجود عند الاورطه اسمه اورتيك فالف. يبقى القلب فيه كام صمام؟ في 4 صمامات. في صمام ما بين الاذين الايمن والبطين الايمن اسمه ايه؟ اسمه تراي كاسبيد فالف. وفي صمام ما بين الاذين الايسر والبطين الايسر اسمه مايترال فالف. وفي صمام عند بدايه البلمونري ارتري اسمه بالمونري فالف. وفي صمام عند بدايه الاورطه اسمه اورتيك فالف. طيب هو الصمام ده وظيفته ايه؟ الصمام ده وظيفته ان هو يسمح ان الدم يعدي من الاذين هنا للبطين وما يرجعش مره تانية. طيب بيعمل كده ازاي؟ ان هو الدم بعد ما يعدي من الاذين هنا، الاذين الايمن مثلا للبطين الايمن، الصمام بيقفل. وبرضه نفس الكلام، الدم لما يعدي من الاذين الايسر للبطين الايسر الصمام بيقفل. اهو الصمام ده اللي هو عامل زي الباب، لما يقفل القفله بتاعته الخبطه بتاعته بتعمل صوت، وده اللي احنا بنسمعه. دي اصوات القلب بنسمعها بالسماعه. تمام يا شباب؟ عندنا صوتين، الصوت الاول اسمه الاس 1 والصوت الثاني اسمه الاس 2. الصوت الاول اللي هو الاس 1 ده بنسمعه لما الترايكاسبيد
والميترال الاثنين يقفلوا، هما الاثنين بيقفلوا مع بعض، الترايكاسبيد والميترال الاثنين بيقفلوا مع بعض. فقفله الميترال والترايكاسبيد فالف القفله بتاعتهم هما الاثنين بيقفلوا مع بعض بيعملوا صوت بنسميه الاس 1. انما بقى الاس 2 الصوت الثاني ده بنسمعه لما البالمونري والاورتيك فالف الاثنين بيقفلوا. يبقى اذا صوت قفل الترايكاسبيد مع الميترال الاثنين مع بعض هيعملوا صوت اسمه ايه؟ اس 1. هما الاثنين بيقفلوا في نفس الوقت. فبتسمع خبطه الباب، خبطه الصمام بتسمعها بالسماعه، بعدها على طول بتسمع صوت خبطه البالمونري والاورتيك الاثنين برضو بيقفلوا مع بعض بنسميه اس 2. طبعا انت عرفت فايده الصمام ايه؟ ان هو بيخلي الدم ما يرجعش مره ثانيه، الدم يطلع من رايت اتريوم لرايت فنتركل ما يرجعش مره ثانيه، يطلع من الليفت اتريوم للليفت فنتركل ما يرجعش مره ثانيه، يطلع من الليفت فنتركل للاورطه ما يرجعش مره ثانيه، وهكذا. يبقى اذا وظيفه الصمام ان هو بيسمح بمرور الدم في اتجاه واحد فقط. عرفنا يعني صمام يا شباب؟ نرجع تاني نشوف الكلام اللي عندنا. احنا فين؟ احنا في الاوسكالتيشن. احنا في الاوسكالتيشن واتفقنا اننا هنسمع اصوات الرئتين، اصوات البول، الامعاء، اصوات الهارت فالف ساوندز، اصوات صمامات القلب، الاس 1 والاس 2. عرفتك الاس 1 يعني ايه والاس 2 يعني ايه، وعرفتك كمان انواع الصمامات اللي موجوده في القلب، يعني عشان لما ناخد في الاناتومي بعد كده يبقى احنا عندنا فكره. طيب ما تقول لي بقى ايه هي مكونات السماعه؟ ستيثوسكوب كومبوننتس، مكونات السماعه الطبيه. دي السماعه الطبيه زي ما انت شايف في الصوره بالظبط. هنا ده الاير تيبس، ده المكان اللي بيتحط فيه الودان، وهنا الاير تيوبس دي الانابيب يعني بتاعه السماعه. ده مش مهم، المهم عندي ايه؟ المهم عندي الحته دي اللي انا بسمع بيها. الحته دي في منها جزء مسطح خالص كده بنسميه دايفراجم، وفي الجزء الصغير ده اسمه بيل. يبقى انا المهم عندي هو ايه؟ هو راس السماعه. ده كده راس السماعه. راس السماعه في حته كبيره بنسميها دايفراجم فلات ديسك مسطحه، والجزء الثاني الصغير ده اللي هو شبه الجرس ده بنسميه بيل. يبقى راس السماعه في الحته الكبيره، الجزء الكبير المسطح اسمه دايفراجم، والجزء الصغير اللي هو شبه الجرس ده اسمه بيل. تمام؟ يبقى انا مهتم براس السماعه الدايفراجم والبيل. يبقى اذا مكونات السماعه فلات ديسك دايفراجم، ده الجزء الكبير المسطح، وفي بيل شيبد دايفراجم، دايفراجم اللي هو على شكل بيل، بنسمي ده دايفراجم وبنسمي ده بيل. تمام؟ لما يكون دايفراجم كده لوحده فتعرف ان هو يقصد بيه الفلات ديسك اللي هي الحته الكبيره، انما الحته الصغيره دي بنسميها بيل. طيب الدايفراجم الكبير المسطح ده بنسمع بيه ايه؟ بنسمع بيه الهاي بيتشد ساوندز، يعني الاصوات عاليه التردد او اللي نبرتها عاليه. زي مين؟ زي البرونكال ساوندز، اصوات النفس، الاصوات بتاعه البرونكاي، الشعب الهوائيه. طيب بالنسبه للبيل بنسمع بيه ايه؟ بنسمع بيه اللو بيتشد ساوندز، الاصوات المنخفضه في التردد. زي مين؟ زي الهارت ساوندز. يبقى يحفظ دول عشان الام سي كيو. بالنسبه لمكونات السماعه راس السماعه جزئين، الجزء المسطح اسمه فلات ديسك دايفراجم، والجزء الصغير اسمه بيل شيبد على شكل جرس. الدايفراجم المسطح بنسمع بيه الهاي بيتشد ساوندز، الاصوات عاليه التردد زي البرونكال ساوندز. انما الجزء الصغير اللي هو على شكل بيل على شكل جرس فده بنسمع بيه اللو بيتشد ساوندز زي الهارت ساوندز، اصوات القلب. عاوز بقى بعد كده اقول لك ازاي تلبس السماعه. يعني ايه ازاي البس السماعه؟ ما انا هحطها في وداني وخلاص، لا، انت ممكن تلبس السماعه غلط. تعالى اقول لك الطريقه الصح ازاي تلبس السماعه. شوف معايا كده الفيديو ده وركز معايا. Stethoscope use, it's most importantly that you put the stethoscope into your ear. شايفين شكل السماعتين عاملين ازاي يا شباب؟ في جزء بارز كده، يعني يا شباب السماعه اليمين مش مقابله للسماعه الشمال. يبقى زي ما احنا شايفين في الصوره السماعه اليمين مش مقابله لسماعه الشمال، يعني هما الاثنين مش لامسين بعض، لا ده هما ملفوفين على بعض زي ما احنا شايفين كده. ماشي. Here's the correct way. All the earpieces. يبقى كده اهو في جزء بارز قدام اهو، والجزء اللي ورا ده ما فيهوش حاجه، يعني السماعتين الاثنين طالعين قدام اهو. طيب الصح ايه بقى؟ الصح ان انا البس ازاي؟ Have a curve, and so you always need to make sure that it goes in where the tip of the earpiece. نرجع تاني سنه. بصوا السماعه اهي البسها ازاي؟ الجزء اللي بارز ده لازم ما يكونش مشاور على جسمي، يعني الجزء اللي بارز ده من السماعه ما يكونش مشاور على جسمي. بصوا هتلبسها ازاي؟ Where the tip of the earpiece faces towards your nose, which will give you the best seal in the ear canal. عشان السماعه تدخل في ودنك صح. هوريكم فيديو تاني نشوف كده يا شباب. بصوا معايا.
point in the same direction as your ear canals. So go ahead and put your two earpieces together, and it should point out like your nose. If it's pointed. لو الجزء البارز ده مشاور لجسمك انت يبقى كده غلط، ما تلبسهاش. والبروز بتاع السماعتين اللي بتحطه في ودنك، البروز ده قصادك انت، خلي البروز طالع لبره toward you. كده غلط، That means كده it's غلط، the ما wrong ينفعش. لا direction. الفها، ايوه مظبوط كده تمام. And just put them in your ears. ركزوا في الحته الاخيره دي تاني مره تاني. بصوا Pointed toward you. That means it's كده the غلط. wrong direction. بنلفها عشان البروز ما يكونش مقابل لجسمك، البروز يكون لبره عشان تدخل صح في ودنك. بصوا And just put them in your ears. بس يعني كده عرفنا ازاي بنلبس السماعه. تمام. هو كاتب لك اهو البروبر يوز، يعني ازاي تستخدمها بشكل مظبوط. اول حاجه انشور comfortable fit of earpieces. الاير بيسز يعني الجزء بتاع السماعه اللي بيدخل في الودان، الجزء ده لازم يكون داخل بشكل مريح في الودن. والاير بيسز should face forward، زي ما انا وريتك في الفيديو بالظبط، ان السماعتين يكونوا باصين لقدام فورورد، ما يكونش باصين ليك انت. فاهمين؟ لازم يكون الاتجاه بتاعهم يكونوا باصين لقدام. علم على كلمه فيس فورورد، يكونوا باصين لقدام. تمام. وطبعا بتستخدم الابروبريت دايفراجم بيزد على الساوند بيتش. لو انت عاوز تسمع اصوات عاليه التردد بتستخدم الفلات دايفراجم. لو انت عاوز زي مثلا البرونكال بريزنج على الرئتين، لو انت عاوز تسمع اصوات منخفضه في التردد لو بيتشد ساوندز بتستخدم البل. تمام كده نكون خلصنا رقم 4 الاوسكالتيشن. يبقى احنا كده يا شباب عرفنا اننا لو عاوزين نعمل اكزامينيشن لاي حاجه في جسمنا بنمشي ب4 خطوات. الانسبكشن رقم 1 بنبص وعرفنا بنشوف ايه. رقم 2 البالبيشن بنحس بايدينا وعرفنا برضو بنحس ايه. رقم 3 البركشن بنخبط بالصابع بتاعنا على ايدينا عشان نشوف الاصوات اللي موجوده تحت وعرفنا برضو كل انواع الاصوات. ورقم 5 اننا بنعمل اوسكالتيشن بنستخدم السماعه الطبيه وعرفنا ازاي نلبس السماعه وازاي نستخدمها. تمام.